السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني وأحبائي في الله، فاكرين أيها الإخوة الكرام لما اتكلمنا على رؤية هجوم الشياطين على الإنس؟ فاكرين لما اتكلمنا إن الشياطين دلوقتي بتهجم على الإنس بأعداد كبيرة جدا؟ فاكرين لما اتكلمنا إن الجن بيسيب أماكنهم دلوقتي لأمور معينة وبيروحوا وبيهجموا على البشر؟ احنا اتكلمنا على الرؤية دي وبفضل الله تعالى كنا من أول الناس اتكلمنا على الرؤيات دي، وكنا صادقين مع بعض في تفسير الرؤية. والعلم الإخوة الكرام أحبابي في قناة يمكن القناة الوحيدة بتاعتي على اليوتيوب اللي هي بتفسر رؤية، اللي بتمسك جزء في الرؤية وتبين للإخوة ازاي بتفسر وفسرناها ازاي وجبناها ازاي. لو بصيت في أي قناة تاني مش هتلاقي حد بيعمل كده، او اي حد بيتكلم بيقولك انا مفسر، استحالة بيقولك على تفسير رؤية وما بيقولكش هو فسرها ازاي واتعملت ازاي واتفسرت ازاي. هكلمكم النهاردة على الرؤية اللي احنا اتكلمنا عليها دي، هجوم الجن والشياطين على الانس، ويعني وما يمرش فترة كبيرة والرؤية دي تطبق على ارض الواقع. اكثر ما يبكي او يحزن او يحزنني انا بصفة شخصية هو حال المسلمين لما كل مننا يكون فاهم ان هو الصادق، ان هو الحق، ان هو العارف، ان كل امور الدنيا كلها تصب عنده. يعني اكثر حاجة بتعرض ليها سواء في الرؤيات الخاصة او في الكلام او في التعليقات، التعليق كل واحد بيعلق تعليق معين وعلى مزاجه هو، وهو الصح، وهو اكتر واحد عالم في الدنيا بكل امور الدنيا، وكل واحد على حق، والمعلومة اللي عنده دي مش موجودة عند حد تاني. ده الكارثة كمان الأطفال ناشئين على هذا الوضع. كل الأمور دي تيجي لك إزاي؟ لما يكون واحد لا يعلم أي شيء عن دينه ويجادلك فيه في أمور وأنت بتجادله بالحجة والإثبات، طبعا الحجة والإثبات اللي هو أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم والقرآن الكريم، وتجادله وتقول له بص مكتوب إيه والرسول قال إيه، ويقول لك لا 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 الكلام ده مش مظبوط، ومقتنع تماما إن هو على حق وعلى صدق. إحنا لما اتكلمنا في رؤيات إن في شياطين بتهجم على الإنس والعدد كتر قوي، خلاف ان هو لو قلنا ممكن يكون في الامور دي حصلت في السابق، ولكن الايام دي الرؤيات بتتكلم اللي احنا فسرناه ان اعداد مهولة هجمت على الانس وبتستمر حتى الان. طب بتعمل ايه؟ بتعمل ايه الشياطين؟ بتهجم تعمل ايه؟ بتلعب في العقول، بتسيب الانسان بالمس. ليها عمل خطير جدا على مراحل، وعلى كل واحد، على صنف كل واحد بتتعامل معاه ازاي. يعني الانسان اللي هو مش ملتزم نهائي وما عندوش اي التزام من ناحية الدين، بتبدأ بقى تلعب معاه في العقول، تخرب العقول بتاعته. يعني ايه تخربه؟ توصله بأشبه بالجنان بس ما يبقاش مجنون. يعني تبوظ اي معلومات عنده، تديله الثقة في مصدر معلومات غلط، تقويه من جوه بأي لفظ يقوله حتى لو خطأ، وتديله قناعة ان هو على صواب. ده بالنسبة للي مش ملتزم. طب الملتزم بتعمل معاه ايه؟ تبدأ تجرب الحاجات دي معاه، لو ما نفعتش بتبدأ تسيبه بالمس والحسد حتى يضعف، ثم تأتي المرحلة الأخيرة اللعب بالعقول. الهدف منه ايه؟ الهدف اللي هم بيعملوه ده ايه؟ ودي سبب هجوم، هو التمهيد. امر كبير جدا، وكان في معالج قبل كده ولما اتكلمنا في الرؤية دي في السابق ان هم رفضوا الجن والشياطين ان يبوحوا السبب ان هم جالهم تعليمات ان هم يهجموا على البشر. انا جايب لكم المقطع ده بالحجة والدلائل، تعرفوا ان عندي اكتر من 7 رسائل من الناس متصابين بسحر وبحالات غريبة ظهرت اول مرة تظهر عندهم. اكتر الامور موجود فيها دلوقتي حاليا الحاجات دي اللي انا بتكلم دي موجودة في كذا مكان. الرسائل اللي جات لي من السودان، وفي اماكن في المغرب وفي كولومبو وفي الهند، ده اللي وصل لي، اللي انا اعرف فيه، واللي ما وصليش الله اعلم فين. وجايب لك فيديوهات على كده، وجايب لك اثبات كمان. حوار بقى حصل، والاهم رسالة وصلتني من اخ في القناة هنا اهو، يعرف او بيستمع لواحد معالج من القرآن بيعالج الحالات المس الرأوة الشرعية وبتلاوات من القرآن الكريم. انا بصراحة انا معرفش الراقي ده جيدا والله اعلم بيه حاله ايه، ولكن الاخ بيتكلم عليه كلام كويس جدا وبيقول لي ده راجل صالح وراجل كويس وبيعالج حالات كتير جدا كانت صعب ان هي تتعالج. جايب لي مقطع ليه هو، وهو حوار معاه، عامل حوار الرأي ده مع شيطان كان بيعالج حالة، فالشيطان حضر عليها
فبيتكلم معاه وبيقول له سبب وجوده معاها ايه، وبيعمل ايه هو واعوانه في البشر. سبحان الله. طبعا المقطع ده جديد، احنا اتكلمنا من الرؤية دي من حوالي شهرين 3. دي تثبت وتديني فضل من عند الله اللي احنا بنفسر صح وما بنفتنش حد، بالعكس ده احنا بننصح بيها وما بنقولش حاجة غلط. كل كلامنا كان في المقطع اللي فات ده نصيحة لوجه الله، ولا غرض لينا اي غرض تاني الا وجه الله تعالى. تعالوا كده هسمعكم المقطع الاول، وبعد كده هوريكم حالات اصابها مس بطريقة غريبة جدا مش عارفين سببها ايه. وما صلتك انت بملك ملوك الجن؟ وما صلتك انت بملك ملوك الجن؟ أخدومه. هو من امرك؟ نعم. اي كيف ده؟ اذا دخلت في البدايه عن طريق السحر. ماذا؟ في البدايه دخلتها عن طريق السحر. نو. عين حسد. نو. إيه. عين حسد. وي. وكيف اصبح بالعين حسد الملك يامرك؟ هل كان هناك شيء بينك وبين الملك؟ نعم. ما هو؟ حتى تبقى لك ولا يقدر عليك احد لابد ان تفي له بقربان كل عام. نعم، كان يعطيني مال وأكل. وكيف ماذا تصنع انت بالمال وانت في بدنها؟ وكيف يمدك بالطعام والشراب وانت في بدنها؟ الا تاكل معها؟ كنت أعطيه للجيوش لكي يقتلوكم. كيف يقتلونه؟ أنتم المسلمون. كيف يعني؟ لك جيوش؟ نعم. وكيف يقاتلوننا؟ في الأبدان أم خارج الأبدان؟ في العقول. يوسوسون. في العقول حتى تصبحوا لا تفهموا. نعم. طيب أنت جني؟ أنا شيطان. أنت شيطان ولك جنود. نعم. وهناك ملك شيطان كبير يعطيك الزاد. نعم. الأكل والشراب وأنت تفيه بماذا؟ فقط أنك تحمل ملك في عالمك أنت وهي لا تعلم، وهذا الوضع يكون وهي لا تعلم، وأنت تأخذه وتجعله قربان لكبير الشياطين. نعم. انا لم اكتفي بس بالمقطع اللي جالي والكلام ده كله، ده انا ضرب معايا حوار مع بعض الاخوة اللي هم شغالين في مجال الرقوة الشرعية، ويعني يمكن وصلنا لاسباب كتير جدا وحاجات خطيرة قوي في المواضيع دي. احنا سمعنا المعالج وهو بيتكلم مع الراجل. طبعا بعد ما المعالج اكبر الشيطان اللي هو هيتكلم معاه، قال له ايه؟ قال له ان هو جه اوامر من الشيطان الكبير ان يتلبس الناس ويخربون العقول بتاعتهم حتى يبقى الكل على جهل، ويلعبون بالعقول بتاعتهم حتى يكونوا بعد ذلك سهل، يعني سهل جدا بقى ان هو يحوله زي ما هو عاوز. ومش كده وبس، ده لما يلعب بيه ويلعب في عقله ويحوله زي دمية كده، هو يبقى الانس ده يبقى الشيطان كسب شيطان تاني هيبقى واقف معاه، يقدر يحركه، يقدر يبعته لفتنة اي حد من الانس الشيطان مش قادر يقرب ليه. ويبقى بقى الامر الكبير الاسهل اللي احنا غايب عننا كلنا، الفتنة الكبيرة، ودي اللي عرفتها اخر حاجة، ودي بتقول لنا احذروا يا جماعة احنا في اخر الزمان. ايه هي الفتنة الكبيرة؟ تعالى كده الاول قبل ما نتكلم فيها نقرب ونحط النقط على الحروف. لما الشياطين كلهم يتجمعوا ويمسكوا اكبر عدد من الناس ويلعبوا بالعقول بتاعتهم ويخربوها، وعلى رأي المعالج لما كان بيتكلم مع الشيطان بيقول له عشان تصبحوا تصيروا لا تفهموا اغبية. طب تخيل انت بتتكلم مع واحد غبي مش هيفهم انت اي حاجة بتقولها له ومصمم على الغباء اللي عنده. والهدف الاكبر، اكبر فتنة اتكلم عليها الرسول صلى الله عليه وسلم، فتنة المسيح الدجال، وحذرنا منها. قال لك اذا علمت بيه فاهرب من المكان مهما كان درجة ايمانك، ما تقولش هروح له، لا ما ينفعش. ليه؟ قال لك عشان الفتنة اللي جت دي اكبر فتنة اتخلت على وش الارض اللي اتى بيها. واذا قدر لك الامر في المواجهة معاه، اول 10 ايات من سورة الكهف. تخيل بقى هما بيجهزوا الامر لظهور المسيح الدجال. طبعا احنا كلنا خلينا دلوقتي المسيح الدجال لو ظهر عياذ بالله وقال لك انا ربكم، وعلى الدرجه اللي احنا قاعدين فيها محدش هيامن بيه مهما عمل. لما يوصل لمرحله ان العقول كلها مخربه وفي جهل وقله ايمان وكله بيجادل مع بعض في ايات قرانيه نازله ما فيهاش جدال وما ينفعش نجادل فيها، او احاديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم وتكون صحيحه ونقول لك لا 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 ما افتكرش الحديث ده صحيح، ما افتكرش، وهو ما عندوش حجه ولا اثبات ولا يعرف عنه حاجه ولا سمعه قبل كده.
ما تفتكرش ازاي؟ طب راجع يا عم شوف الكلام ده صح ولا لا. ده وصله لاول مرحله، المرحله اللي بعد كده بقى يخرب العقول بدرجه كبيره، توصل بقى لا الحديث ده غلط، الحديث ده ما اتقالش اصلا، الحديث ده مش موجود، لا الكلام ده غلط مش موجود اصلا. فبناء على كده لما توصل للمرحله دي سهل جدا المسيح الدجال لعنه الله عليه ان يقنعك ان هو اله. هو بالتالي من اكثر الخطب اللي انا سمعتها عن نفسي كان في الشيخ بيوصف بيقول لك ايه، تتخيل ان من اكبر فتنه خلقت على وش الارض فتنه المسيح الدجال. بمعنى قال لك هقول لك مثل، لو انت قاعد على كافيه وفوجئت ان في مجموعه من الناس ماشيه واولهم المسيح الدجال، وماشي مين وراه؟ امك وابوك واهلك واخواتك وكل اصدقائك امنوا بيه وماشيين وراه. هتقول لنفسك ايه؟ هتقول لنفسك على الاقل ايه ده، معقوله كل دول الغلط وانا الصح؟ هتبدا يخش في نفسك الشك، ولو دخل في نفسك خلاص كده خلصت. هتروح تساله طب انا استفسر منه الراجل ده صح ولا غلط، وهيفتنك فهتنضم ليه. اتضح لينا ان سبب هجوم الشياطين بالاحجام والاعداد الكبيره. وتعالوا بقى نبص على المقطع الثاني ده. ظواهر دون سبب واضح لدى الفتيات الصغيرات فجأة غير مفهومة تصاحبها قوة كبيرة ولا يوجد إنها الآن تتعرض لتأثير مختلف. حالات كده غريبة بتحصل. لقوا بقى وكترت ان البكاء معظمهم بيبكوا دم، ولو قرأ عليهم آيات من القرآن كلهم يبدأوا بقى يتلووا ويحصل لهم حالات صرع ومش عارف ايه والكلام ده كله. طبعا الكلام ده كله معروف ان ده بس. طيب المشكلة بقى الأعداد الكبيرة دي اللي حصلت دي سببها ايه؟ سببها ان في امر احنا نجهله. طب الامر ده ممكن يكون ايه؟ تقدر حد يوصل لي يقول لي طب انت كلامك غلط كده ويقول لي امر تاني او حاجة مقنعة تاني؟ انا لما كلمت صديق ليا مقرب ليا جدا شغال معالج في الرقية الشرعية، بيقول لي بيقسمني بالله، بيقول لي انا فوجئت حوار مع في حالة كان فيها مس، فكان الحوار معايا بيكلمني بيقول لي انتوا جهلة وانتوا هنخليكوا توصلوا لمرحلة اللي انتوا اصلا ما تعرفوش تقولوا واحد وواحد بيساوي كام، حتى تصيروا بعد كده ورانا وانتوا كالجهلة واحنا اللي نرشدكم على الصح. طب وراهم هم مين؟ والامر ده بيعرفنا ان في امور جاية قريب جدا بيجهزوا ليها. استحالة هجهز لامر فاضل له 20 30 سنة او 100 سنة، يعني هم على يقين ان في امر قادم قريب جدا، فبيبداوا بقى خلاص احنا نقدر نعمل اللي علينا ايه؟ هنبدا نخرب العقول عشان لما يطلع المسيح الدجال، تبقى الامر كلها متظبطه ليه ومفروشه، خلاف بقى المعاناه الناس بتشوفها فيستسهل بناء على كده يبقى الامر سهل ليه في الخروج. ما يقعدش بقى اعوام وسنين يدعي الناس انا ربكم، لا هي ممكن مجرد شهر 2 3 خلصت الدنيا كلها بقت تحت طوعه. بس عشان يوصلوا للمرحله دي لازم يكون في جهل مننا كلنا، والجهل ده هيجي منين؟ على اخلاق والتزام عاليه جدا مش ممكن اي شيطان او اي سوء يصيبها، ده امر مفروغ منه. لكن دلوقتي لو احنا بصيت على حال المسلمين من 20 سنه هتلاقي يعتبر بين السماء والارض، التزام والاخلاق كل الكلام ده اتشال. كان من اعوام اي صبي شاب ماشي في الشارع مدخن سجاره لو راى راجل كبير معدي امامه وهو ما يعرفوش كان بيخبي السجاره احتراما للراجل الكبير، احتراما ليه رغم هو ما يعرفوه. لكن دلوقتي بيمسكوا كبار السن ويتخانقوا معاهم الشباب الصغير وبيسبوهم باكثر الالفاظ. في بدايه الامر شغال علينا اهو وداخل علينا وبنتقبله واحنا مش حاسين. انا اللي عليا بفسر رؤيه، الله اعلم هل انا فسرت صح ام خطا، ولكن بجتهد لله تعالى ان اصل لادق واصح حاجه فيها، وفي الاخر بقول الله اعلى واعلم. وفي كل الاحوال لو اصبت فهو من عند الله، ولو اخطات بيبقى من عند انا وظيفتي بس بفسر حاجه وبقربها. عاوز تاخد بكلامي انت حر، اقتنع بيه خده، مش عاوز تاخد بيه اوعى تاخد بيه وخليك زي ما انت. لكن لو هتاخد بيه يبقى ليك عندي نصيحه واحده، اللي انت تقفل على نفسك من هذا البلاء، هذا الامور التي قد تصيبك انت واولادك. اقفل على نفسي ازاي؟ بالتحصين والاذكار، احصن اولادي والاذكار صباحا ومساء، ده اللي المفروض، طبعا بخلاف الفرائض، ده اللي مطلوب منك حتى تحمي نفسك واولادك من كيد الشيطان واعوانه. انا حبيت اوصل لكم معلومه وصلتني لعسى ان تنفع اي حد او تكون سبب لواحد بس
إن يحمي نفسه بيها أو يحمي طفل صغير يكون محتاج لهذا الحمى. أتمنى من الله تعالى أن يحمي المسلمين جميعا في كل أنحاء العالم ويحفظ أولادنا من أي شر. اللهم أمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.